السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. غير ذلك، اللي بغى يجي يصاوب الدراجة ديالو عند الأخ مصطفى أو نجيب، هذا هو النات. ها هو تنخليو المطار على يدينا اليمين، ها هي تنبقاو حنا غادي نطوالو هنا منطقة المحاميد، هذا شارع قماسة. الدورة الأولى كندورو عليها، ها هو الحيط تاع المطار، وهذه الدورة الأولى كندورو معاها. من يلا تيبدا هاد البني تندورو حنايا. الأخ مصطفى ونجيب راه محترفين في صيانة الدراجة الهوائية. كنصحكم به، انا ديما كنجي نحط عنده دراجتي هنا. ملي تندور الدورة الاولى على اليمين، عاوتاني الدورة الاولى على اليسار. ها هي، عقلوا عليها بهاد القهوة اللي في الشوكة وبهاد المدرسة الخاصة، مدرسه الشكيلي، وبهاد المسجد. ها هو المسجد وحمام مطار منارة، عقلوا على هادشي مزيان. ملتقى الطرق الأول تنفوتوه. هنا على اليمين غادي تلقاو الدائرة رقم 10. هاي الدائرة رقم 10. ملتقى الطرق الثاني تا هو تنجاوزوه، هذا هما القواس. ملتقى الطرق الثالث حتى هو كنفوتوه. ها هو ملي كنفوتو الملتقى الثالث تنبقاو ديما تنشوفو على يدينا اليمين. بقاو ديما تشوفو على اليمين تتلقاو واحد بحال شكل خويا. ها هو هاد الملتقى الطرق الرابع الصغير تا هو تنفوتو، وين فا تنبقاو نشوفو على يدينا اليمين. ها يعقلو على هاد الدراجة ما كاملاش، وكاين هاد النجار، ها ما غيبانوك ديما البيكالا واقفين هنايا. السلام عليكم. ها هو السلام عليكم. ها هو السي مصطفى، مرحبا. ها هو السي نجيب. إلا ما لقيتو مصطفى تلقاو نجيب. هذا هو المحل هو تجيو عندو. ها هما الدراجات، ما بيتقداش هاد الدراجة. هذا السي نجيب، هانيا بارك فيك. قال السي نجيب وقيت العمل شنو هي؟ 9 الليل. الجمعة تخدمو؟ النهار الأول لا، والحد؟ مزيان. ها هما لا ما لقيتيش نجيب راه غتلقاو مصطفى، ها ديما المحل محلول. وقيت الصلاة تتخدموها؟ لا. وقيت الصلاة تيكونو ديما مساجين. نتمنى تكونوا عرفتوا دابا النعت مزيان. نعم. هما البياسات الا خصكم شي بياسات. نجي قرعة الباد، نضادار، قرعة تاع الماء، بنوات، بومبا، كاسكات، اي حاجة تتعلق بالبيكالا غتلقاوها هنايا، واثمنة مناسبة ان شاء الله. أنا هو المحل.